بجد دكتور ابراهيم. الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل اللي هو الدكتور ابراهيم كامل. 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 الدكتور ابراهيم كامل ابراهيم كامل. يعني في الدكتور ابراهيم كامل. الدكتور ابراهيم كامل. جيت للدكتور ابراهيم كامل من على المستوى الشخصي قبل المستوى الطبي طبعا شخصيه ممتازه جدا فعلا وشخصيه انسانيه جدا. انا ما كنتش متخيله بجد ان انا ممكن اقاول شخصيه كده. انا مش ممكن ان نعرفك على حد مش كده يعني. هو الدكتور اللي في مكاني، لان جيت يعني حالات كثيره مثل رمضان والشيخ ابو احمد، وبصراحه زي ما قالت الشيخ رمضان فعلا هذا درج معجزه. هذا الشيء اللي اقنعني، لانه حالات موجوده على اليوتيوب وانا اشكره كثير صراحه، واتمنى منه التواصل والاستمرار. والذي يمتلك ميزه جميله جدا من الابداع، ما شاء الله يعني، وانتم تشوفوا الصوره قبل العمليه وبعد العمليه وتحكموا. وبحمد الله تم اجراء العمليه بنجاح كامل. وانا سعيده جدا، حتى زملائي واصدقائي فرحوا اني شكلي اتغير، بقت ضحكتي حلوه وباينه، وشي اتملى. اجريت العمليه، كانت عمليه ناجحه كللت بالنجاح، وهذا يرجع الفضل لله سبحانه وتعالى ولا الدكتور ابراهيم كامل. كذا ما عادش عايزه يعني، ما عادش عايزه اموري 100% وكذا، ويرجع الفضل لفخامه وسعاده الدكتور ابراهيم كامل، خلاني نرجع للحياه الطبيعيه ووضعي الطبيعي. ونشكر الطاقم الطبي والممرضات والممرضين، واللي مش عايز هنحتفظ بها ازاي؟ اوكي. بارك الله فيك. صراحة أنا تفاجأت بزميلي قبل، ولكن بعد ما أعمل عملية صراحة أنا شفت شيء رائع سبحان الله العظيم، يعني شيء جميل. والعاملين والإخوان في العيادة الكريمة صراحة يعني مما يسعدني إني أجريت العملية في دار الجمال في المهندسين، وكانت عملية جيدة ومريحة جدا. يعني عملية يوم واحد، يعني عملية شفط دهون، والحمد لله يعني كانت عملية ممتازة. وطلع الدهون دي كلها مني، أنا حاسة بإنه أخف كثير وحتى صحية جدا، والحركة سهلة حتى بعد العملية. سعيدة جدا جدا ومبسوطة جدا جدا وفي قمة الفرح والسعادة، وبفتكر إنه أنا سعيدة جدا جدا في إنه أنا وصلت إلى دار الجمال. فانا جيت دلوقتي للدكتور ابراهيم عشان يصلح لي الدكتور ده وابوظه، وانا بنصح اي حد عاوز يعمل حاجه تجميليه في جسمه ان هو ما يلجاش لاي دكتور ما يكونش معروف او واثق فيه. طبعا الدكتور ابراهيم كامل ان شاء الله ربنا يوفقه يعمل لي عمليه شد ترهلات واستئصال الدهون وشفط الدهون، وربنا يسهل يعني، وربنا يوفقه يا رب ان شاء الله. تو خارج لسه من عمليه من ساعه ونص، حذفنا الدهون ولله الحمد، ما توجعش بس كميه كبيره وارتحنا منها يا لك الحمد. احنا لسه بصحه وسلامه دلوقتي، مرتاحين منها قوي والحمد لله على كل حال. بصراحة أثبت إن هو أحسن دكتور في مصر، وأنا أنصح كل الكويتيات والسعوديات والإماراتيات يجون يسوون التجميل، لأن بصراحة إيده ملفوفة بحرير وماكو مثله يعني في مصر ولا في الكويت كلش، وذمة وضمير وأخلاق وكل شيء. فيا ريت تجون وتجربون دكتور إبراهيم، لأنه بصراحة دكتور ممتاز ممتاز ممتاز.